أسعد الله أوقاتكم، محدثكم المحامي معين الموقع. راح أحكي في الجزء الثاني عن الحجاب ليس فرض بنص القرآن، عن التسلسل التاريخي للحجاب ومن أين جاء. ولكن قبل أن أبدأ بهذا الحديث، في الحلقة الماضية فاتني أأكد المعنى الحقيقي للقواعد من النساء، وكيف وصلنا إلى أنهن المقصود بهن المشلولات. قال تعالى: إذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. القواعد يعني الثوابت، لما أسيس البيت العتيق. كويس؟ فالقواعد من النساء هن اللاتي تم استثناءهن من الثياب جميعا، أي تحت الحد الأدنى. نحن قلنا رب العالمين بيعطينا الحد الأدنى، والحد الأعلى هو تبعا للمناخ للأعراف، راجع لكل شخص وحريته. بس الحد الأدنى ما بصير النزول عنده، اللي هو مو مستثنى. ومع ذلك منح هذا الاستثناء للقواعد من النساء اللي هن المشلولات، اللي شرحته سابق في الحلقة الأولى. وبالتالي اعتبر أن كل أهل الأرض بمثابة محارم للمرأة المشلولة المقعدة، لأنها لا تطيق الثياب. وبالتالي ربط بغير متبرجات بزينة، يعني كان اللفظ دقيق وواضح في الشرح. مرة من كثرة جلوسها عم تتغطى، بتتكمر، قاعدة ليل نهار ما عم تتحرك، الجلد اتفسخ بثر، أعطاها استثناء تنزع الثياب كاملة، سواء بدها تعمل علاج فيزيائي، بدها تعمل مساج، أي شيء بغايات العلاج، واعتبر كل أهل الأرض محارم بالنسبة إليه. إذا ربطنا هذا الاستثناء أنه رب العالمين استثنى الحد الأدنى في بعض الحالات، ومنح أنه أمام الرجال تنكشف في الجيوب اللي هي أمر بإخفائه، هل من المعقول أنه الزينة الظاهر منه تكون مقياس أو معيار للتدين؟ أنا ما عندي مشكلة، أو المفروض أنه ما يكون في مشكلة أنه المرأة ترتدي حجاب من عدمه. بس اللي مو مقبول أنه إذا كانت المرأة ترتدي حجاب يصير معيار ديني، أو تزاود على اللي ما محجبة بالدين. لا، هذا الكلام مرفوض، مرفوض قولا واحدا. في آية ما توقفنا عنها كمان تم شرحها بطريقة مغايرة للمعنى الحقيقي للنص القرآني. قال تعالى: ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. كمان الجماعة فسروا على أنه تلبس خلخال أو ما شابه. الضرب فعل محمول، ورب العالمين ربط ليضربن بأرجلهن ليعلم، يعني لا تمتهن مهنة تبين الجيوب المخفية، هي لا تجوز للمرأة قولا واحدا. الواقع المرير اللي جلب البلاء على هذه الأمة من خلال تناقل التفاسير التي استندت بالقياس، يعني قاسوا ما ترتديه المرأة في القرن السابع ووصلوها لهون وعطوها الصبغة الدينية، بينما هي كانت صبغة أعراف. أو خلينا نتوغل أكثر ونرجع بس للآية الكريمة. قال تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين أن يدنين بجلابيبهن حتى لا يعرفن فيؤذين وكان الله غفورا رحيما. احنا نعتبروا هاي الآية من آيات الأحكام. برجع بوضح، لما رب العالمين بيخاطب الرسول الأعظم عليه الصلاة والسلام بيا أيها النبي، فبيخاطبه بمقام النبوة، بصفته قائد للدولة وليس بصفته كرسول. إذا خاطبه كرسول فهون عم يعطيه الرسالة، يعني وحي، يعني آية حكمية. لا يؤذين
يعني ربطة لا يعرف فيؤذين، وكان الله غفورا رحيما. رح نعطي مثال عملي. إذا الشخص اقترف جريمة فيخضع للقانون، فبالتالي يستحق العقاب. طيب، إذا أنا أعطيت تعليمات، سواء طبيب قال لك لا تشرب الحليب وهو مو مغلي، وشربه الشخص وتسمم، هذا بدي أعاقبه أنا؟ هو عمل جريمة، أنا أعطيته تعليمات، هو خالف التعليمات، تلقى العقاب بنفسه. يعني هذا. فالآية الواردة حاليا هي آية تعليمات وليست آية حكمية. تعليمات عم بقول له خلي يدلينا حتى لا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لا يجوز لأي أحد أن يطلق صبغة الأحكام لمجرد عدم فهمه من المراد. سبب نزول هاي الآية أساسا لما كانوا الحرات، يعني المرأة الحرة أو الحرائر، لما تخرج خارج المدينة فما يتفرق بينه وبين الأمة. الأمة في ذلك العصر كان المفروض عليها أنه ما تغطي الرأس ولا تغطي الصدر. الأمة دائما مكشوفة الصدر ومكشوفة الرأس لأنها تعمل، والحرة لا تعمل، ونتيجة المناخ والحر والعواصف الرملية فكانت حتى تغطي تمة من العواصف الرملية مشان ما يدخل. فاللباس الخارجي للمرأة كان نتيجة عرف لتتميز بينه وبين الأمة، باعتبارها أنه حرة فما حدا يتقرب عليها ولا يتعرض لها بسوء مثل ما يتعرضوا كانوا الإماء. لأقرب الفكرة أكثر، خلينا نقول مرة بنهر الفولغا لابسة جلباب أسود وحجاب ودنيا وكذا ونزلت في النهر. إيش شو نظرة الناس إلها؟ هل بدي يعتبروها أنه هي عم تسبح؟ أكيد لا. إذا كان في 50 شخص فأنا واثق 40 شخص بده يرموا نفسهم وراءها لأنه بدي يعتبروها عم تغرق، لأنه لا يناسب الجو الموجودة هي فيه. فلا مانع المرأة بمجتمعاتنا العربية تلبس ما يناسب العرف، بس برجع بقول هو حق لها أنه ترتدي ما تشاء، ولكنه ليس فريضة دينية وليست ميزة لتتميز المرأة المحجبة أنه والله هي أكثر دين من المرأة الغير محجبة. هذا كلام مرفوض قولا واحدا تماما تماما. ببقى عنا ناخذ التسلسل التاريخي لموضوع الحجاب. قبل البعثة المحمدية أخذ العرب الحجاب عن الفرس الزردشتية الذين كانت عندهم المرأة كائن غير طاهر، وعليها أيضا أن تغلق فمها وأنفها بعصابة، يعني تسكرن حتى لا تدنس النار المقدسة. هذه بمفهوم هن. وكمان أخذ العرب عن البيزنطيين عزل المرأة اللي هن أخذوه أصلا عن الإغريق. في المنزل في أيام الإغريق كان في البيت نصفين، نصف للرجال ونصف للنساء. واستمر هذا التقليد لأيام الوليد، أيام العهد الأموي، واستمروا عليه. وكان العرب إبان البعثة المحمدية طبقتين، طبقة الأحرار وطبقة العبيد. مثل ما ذكرت سابقا، المرأة الحرة تغطي شعرها، بس مو نتيجة انه هو تدين، لا، تغطي شعرها لتتميز عن الأمة. وبطبيعة الجو والمناخ وبأن لا تعمل ومزبطة أمورها وشعرها وكذا مشان ما يدخل الغبار وتجي العواصف الرملية، فكان بينه وبينه. لا أبعد من ذلك، في كتب الفقه حتى في أيام سيدنا عمر بن الخطاب فرض على الأمة أن لا تغطي رأسها. يعني نحن عم نقول الخطاب
القرآني جاء للمؤمنات. طيب هي حرة مؤمنة وهي أما مؤمنة، شلون تميز بيناتهم؟ كان مفروض على الأمة ألا تغطي رأسها. لأبعد من ذلك في كتب الفقه المرأة في الصلاة الحرة المؤمنة من الحرائر تغطي كامل جسدها ما عدا الوجه واليدين، بينما الأمة عورتها مثل عورة الرجال من السرة للركبة. فخلنا نقول هي صلاتها كانت مقبولة ولا ما هي مقبولة طبقا ما يقولون. إذا كان الموضوع يتعلق بأنه الحجاب أمر ديني، ما هي عم بتصلي وانت بكتب فقهك شارح انه هذا الامر. برجع بقول الموضوع هو صار زايد عن حده. المجتمع في ذلك الوقت حتى في عدة الأمة، العدة تبعها المتوفى عنها زوجها عدتها 2 و5 أيام، أعطوها النص. عدة المطلقة 1.5 شهر، أعطوها النص. وجينا عن موضوع الحجاب وقلنا هذا تميز ديني، واعتبرنا الحجاب غطاء الرأس، ما ارتدته اعتبروه فريضة. الغاية من الحديث اللي أنا عم بشرحه لا ضير أنه كل امرأة ترتدي اللباس اللي بتلاقيه مناسب لمجتمعها لأعرافه، لكن يعتبر حق لها مثل أي حق من حقوق المرأة. يعني خلينا نطالع المرأة من الأم. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فتح الباب لتحرير الرق والمرأة، بس ما انتهى بنهاية البعثة. يعني لسه كان الموضوع اخذ وقت كتير، مثل أبراهام بأمريكا عام 1862 لما ألغى قرار العبودية والرق، أخذ يمكن 100 سنة بعدين لتطبق القرارات وصار فيه مواجهات. فالشاهد من الحديث لا نتوقف عند أمور نعتبرها هي فرائض ونقيس تدين الشخص إذا التزم فيها ولا لا. المعروف عرفا كالمشروط شرطا. ورب العالمين بيخاطب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقال له وأمر بالعرف، يعني المتبع في تلك المنطقة. مرة لبستي في شبه الجزيرة أو بالدول العربية لبستي اللباس الطبيعي، بس هل يعني إنه إذا المرأة سافرت لفرنسا ولبست لباس محتشم وكذا راح تكون، إذا ما غطت رأسها راح تكون مثل ما بقولوا تجلب الانتباه؟ بالعكس، إذا راحت مرة لفرنسا طلعت من السعودية وهي بالسعودية منقبة وحاطة نظارة وما مبين عليها شيء، ونزلت لفرنسا أو لسويسرا ومشيت في الشارع، الكل راح يطلع عليها بدون استثناء، لأنه شيء غير مألوف لديهم. لكن مو معناتها إذا ما غطت شعرها معناتها هي والله نقص من دينها. أرجو أنه تكون الفكرة وصلت. خلونا نتبع النص القرآني ولا نمسك صغائر الأمور بتفسير خاطئ واتخذ على القياس، ونتبع ما لم ينزل الله به من سلطان. أستودعكم الله.